اوف يمه، وكان هذا التيك توك راح يطق 500 لامين. يوي 520. يبا يبا، علي قولة عجايز، يمه دخيلك رب. انت شايفات عجايزنا اذا وحده تابت يمن، قالن يا شفت فلانه ما تطل عمتها مية تشرب، ما تطل عمتها مية تشرب. دخيلك ربي، هاي من بني امية. هاي شنو التفتف؟ تعرفون شنو التفتف؟ تفتف، تعرفون شنو هاي؟ تقول لك الهي لا تراوينا اللي يصير بيها. البث برعاية امين، بويا امين راح يشق هدومه ويركض. والله اني مسويه نحت. فوفة وينك؟ وين النحت فوفة؟ فوفة انت مسويه نحت لاسنانك، انت اسنانك مسويه لها نحت. انت واحد عراق خال، انا وين وين واحد عراق بويا؟ مرة مقرود، انا فقير، وين وين واحد عراق؟ تستكشنن، لا تخلينا اصدق، ومن اصدق اظل اشبخ عليك. انا الشبخ اصير اضرب من امهات النحت. كم وحده مسويه نحت ويانا بالله هنا؟ انا مسويه نحت الله. كم وحده مسويه نحت هنا؟ مامي ضايجة. ضايجه؟ ايش تردين؟ اي حبيبه قلبي، ايش تردين؟ اريد اروح لبنان. لبنان يقصفوك. ليه؟ حرب. لا عادي. بيها حرب لبنان ماما. لا عادي. ييسرونك، ياخذونك اسيرة. اريد اروح لبنان. كلنا مسويات شو اسمه، كلنا مسويات نحك فرق، وانا نهار كله احكي عليهن. اقول كان خلينا نشوف عداد التيك توك اذا كتبت النحت ايش يطلع. كلنا مسويات نحت فشلتك، يلا وانا النهار كله احكي عليكن. لا بربكن والله ذن امهات النحت فت حبابات وفقيرات تحبين بيهن شي، قلوبهن نظيفة، قلوبهن نظيفة وفقيرات ويحبن اللون الاسود. النهار كله بديات سود، بنطرونات سود، فقيرات، شعر يحطن، هذا شعر طويل يحطن، خطيه. حسونا من كنا طالعين. النحت ما ظل يعد. اي صدق شفنا اثنين بنات مسويات نحت لابسات اسود وشعرنا. لا حبابات امهات النحت خطيه، هن لو ما ضيمن، هن لو ما ضيم يسوون نحيت. شو ما كان تحكن عليه فوق ضيم العملية، ضيم كان انتن بعد على بختشن. لا ارجوكن، ارجوكن، لا لا ارجوكن، قعدن وسكتن. ايش مالكن تضحكن؟ دارت علي انا ابويا، ما درت عليك ابويا والله العظيم لو استلم الزلم وحق من ورا وانا ويوه كان هاي الامهات النحت، ماكو لو استلم الزلم يا ابويا يا ابو راس العقال. بس انا اخاف من ابو زهراء، اخاف من ابو زهراء، لان بس استلم الزلم اظل احكي عليهم، نوب شو يخلصني، شو يخلصني، وابو زهراء يلعب بيا جولة. انا هم اخاف بيني وبين كان الحكي، انا هم اخاف. ابوك ما ادري قاعد بال office يجوز. ايه كابتن كل شيء. شنو رايك بالقلايه؟ بالقلايه شنو رايي بشنو؟ اي انا قلت كان تدري ليش احنا ما نريد نحكي على الزلم؟ اكو زلم باطله، واكو زلم ظالمه، واكو زلم ما تخاف الله، واحد يحكيها لله، واكو زلم فقره وقلبها نظيف وتخاف الله. خالانه تاهو مثلك يا خطيب. والله مرة ردت اسوي مشروع، ام زهور ادعي لي بالبيت، كان شو هاي ادعي لي بالبيت، هواي طلعت شو ادعي لي بالبيت، ظلت تحسب كل كم تردن بيوت، كل كم تردن بيوت. هسه اسوي موعد مقابله ويا علي الزيدي، هسه اسوي مقابله ويا علي الزيدي، اقول له خالتك تريد تشوفك، تريد تحكي لك بامور الدولة، اريد احكي شوية وياك، اتناقش وياك بامور تخص المراة العراقية. المراة العراقية بظلم، المراة العراقية جاي تمر بهجمه مرتدة، من الجانب الاخر، واحنا نريد وقفتك ويانا. احنا نريد وقفة الله ثم وقفتك، نريد وقفتك ويانا. شني ها؟ اول شي تملك النسوان بيوت، البيت اذا صار باسمك الرجال ما يحكي بعد. وثاني شي رويتب. شنو هو قيمة الرويتب؟ شنو قيمة الراتب؟ راتب. اي والله لو يصير الناطق الرسمي باسم كن الناطق الرسمي باسم السيدة العراقية. يو يما شاش دروسكم يا قرعان.